حتى قبل دخوله دهاليز السياسة كان وجها معروفا لغالبية الباكستانيين، فعمران خان لم يكن واحدا من أبرز لاعبي الكريكت حول العالم ولا أشهر رياضيي بلاده فحسب، بل هو من قاد منتخب الباكستان للفوز للمرة الأولى والأخيرة حتى الآن بكأس العالم للكريكت عام 1992. لم يكتف ابن مدينة لاهور بالشهرة والأضواء والحضور الدائم على الشاشات التي وفرتها له نجوميته باللعبة الشعبية الأولى في شبه السياسة، إذ أسس عام 96 حركة الإنصاف وبدأ بخوض الانتخابات البرلمانية، رافعا شعارات مطالبة باستقلال القضاء ومنددة بالفساد الإداري والمالي، ونجح عام 2002 بدخول البرلمان لأول مرة نائبا عن مدينة ميانوالي. وبعد مسيرة عسيرة وطويلة تخللتها مواجهات شرسة مع السلطة، نجح أخيرا في انتزاع الأغلبية في الانتخابات العامة عام 2018 لينهي احتكار حزبي الرابطة الإسلامية والشعب الذي استمر على مدى عقود، ويصبح رئيسا للوزراء. ورغم الإرث المعقد والمتشابك الذي اصطدم به خان لحظة إمساكه بزمام السلطة التنفيذية، لا سيما فيما يتعلق بالعلاقة مع الجارة اللدود الهند، وسعيه للحفاظ على علاقات استراتيجية مع الصين، وإدارة علاقات جديدة مع واشنطن، وعلاقات متوازنة مع كل من الرياض وطهران، فقد سعى عمران خان إلى تقديم نفسه كواحد من زعماء العالم الإسلامي، فكان من بين قلة من قادة الدول المسلمة الذين انتقدوا بحدة استمرار الإساءة للنبي محمد عليه الصلاة والسلام في الغرب تحت ذريعة حرية التعبير، مطالبا حكومات الغرب بإصدار تشريعات تجرم الإساءة للنبي، كما سبق أن أصدرت تشريعات تمنع التعليق بشكل سلبي على محارق الهولوكوست.